أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فعتوا عن أمري ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.